السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد الحلوة مشوكه كتجي واعرة، كتذوب في الفم. كنديروها بالمايزينا. انا درتها هنا بزبده العبار، اللي بغات دير زبدة عادية دير زبدة للداوله اللي كترتاح فيها. هنا غندير 125 غرام ديال الزبدة، هي نص رابعه. اللي بغات تذوب المقادير تذوب ندير رابعه. هنا كاس ديال السكر glacé، انا كان عندي سكر spécial، اللي كان عندكم العادي ديروا نص كاس ديال السكر glacé العادي، كيكون حلو بزاف. صافي، هنا درت واحد فانيليا وغندير واحد البيضة وواحد القبيصه ديال الخميره، وعندنا مايزينا 4 الكيسان ديال مايزينا، كديروا 3.5 حتى 4. صافي، هنا كنشد الزبدة كنخدمها مزيان مع السكر glacé، هي كتدخل ليا ديك السكر glacé كيدخل ليا في الزبدة باش كنخدمها مزيان تدخل ليا. كي كتشوفوا هاد الحلوة كتجي واعرة، عطاتها لي واحد السيدة صاحبتي كليتها عندها وعجباتني، عطاتني المقادير وقلت علاش لا حتى انا نجربها. اول مرة كنجربها، من درتها وعجباتني وداك الشيء قلت صافي نشاركها معكم. المهم هانتوما تشوفوا معايا الطريقة ديالتها. عرفتي المايزينا راه كتجي خفيفة، راكم عارفين كتجي في الحلوة. هنا غندير واحد البيضة ندخلها حتى هي، ما كتكون فيها لا زيت لا والو، الزبدة صافي اللي كنديروا ديك البيضة المايزينا. المقادير ديالها ماشي شي حاجة اللي مكلفة. يعني بعد ما درتها وحطيتها للناس في مع حليوه، والله الا لا تخاطفوا عليها، تبارك الله عجباتهم. قالت لك الحليوه زوينة. ايوا الحاجة اللي كتكون زوينة راه كتكال، سبحان الله العظيم. صافي، هنا كنديروا واحد القبيصه ديال الخميره، ما نكثروش خميره باش ما تفيضش لينا، قبيصه صافي. انا واخا هكاك راه زيت بزاف في يديا. صافي، كنخوي ديك المايزينا، راه عبرت 4 الكيسان هنايا درتهم، نتوما ديروا 3.5 تتشوفوا داك النص اللي كان خاصكم زيدوا على حسب البيض، لا تكون بيضة كبيرة ولا. صافي، المهم انا درت هنا 4 الكيسان اللي دخلت ليا. صافي، وكنجمعوا داك مايزينا بحال الشكل تاع الدقيق ملي كندخلو هو الاخر. صافي، هاد العجينة كتجي خفيفة وجات بنينه مع ديك الزبدة ديال العبار، راكم عارفين كتجي بنينه، كتعطي المذاق زوين. انا سمحوا لي على الصوت ديالي راه عيان شوية. المهم شاركت معكم هاد الحلوة. شحال هذا كنقول غنحطها نحطها نحطها، ايوا قلت نحطها معكم اليوم، واخا مريضه عيانه الصوت ما سمحش ليا باش نحطها معكم، حطيتها. صافي، هادشي اللي كاين. دابا غنكورو دوك الكويرات كي غتشوفوا، شفتوا الخليط كي جا. صافي، هنا بعد ما جمعتها وحيدت العجينة من يديا غسلت يديا. صافي، هنايا غندير كويرات صغار. هنا كان عندي ال fouettin، انا كنخدم به، كنديرو بزاف بزيت وكنخليه ديما نخدم به في الدار، ما كيخسر ما والو، كيبقى مقارن باش تسدو عليه كيبقى زوين. حاطه في القناة. هنا درت praliné باللوز، انا شريته، نتوما الا بغيتو ديروا راه كديروا اللوز مع سنيدو كطحنوه، ديروا 50 غرام 50 غرام طحنوها، كتعطيكم النتيجة بحال هكا. صافي، كنخلط داك ال fouettin مع ال praliné، ولا بغيت ديروا noisette، بغيت ديروا لويزه تسلقوها ديروها حتى هي وتقلوها وديروها وسط منها كتجي زوينة. صافي، هنا كنديروا كويره وكنديروا فيها داك الخليط، تقدروا تكوروه، تقدروا تهزوا داك الخليطه بصبعكم بحال هكا بشوية وتحطوا وسط منها وتكوروا. الغلط اللي درت انا هو درت كويرات وحطيت وحده حتى وحده، حيت ما عرفتش شنو غيكونوا يتزاحموا ليا، وهذا هي راه كتزاحم الا طابت الفران. من احسن بعدو كويره بزاف على الاخرى وديرهم صغيورين باش يجيكم مقيدرين زوينين. صافي هنا كتشدو تكورو وتحطو في اللاطه. درت انا الفران كيسخن، درجه الحرارة الفران راكم عارفينها، كنطيبو بحال شكل صابلي ديك 120 حتى 160 كاع، كنطيبو الحلوة ديالنا بحال شكل صابلي من التحت والفوق. وهي اصلا كطيب لينا دغيا، حيت هي راكم عارفين مازينه خفيفة دغيا كطيب وكتبقى بيضة. تردوا لها البال. صافي بعد ما غنكورهم كاملين كويرات بحال هكايا وغندخلهم الفران باش نتلاقى معكم تشوفوا الشكل ديال الطياب. صافي هنا نتوما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل بحال هكايا. واخا انا اول مرة قلت لك درتها زديتهم حدا بعضياتهم، نتوما بعدوهم، عرفتي واعرة، جات واعرة كتذوب في الفم، ومع داك اللوز داك البخانيني وديك التقرميشه جات زوينة. صافي هنايا غندير لهم انايا واحد الشوكولات اللي غنديرهم فيه. هنا شديت الشوكولات ذوبته، من بعد ما ذوبته درت فيه كاوكاو حمرته، حيت ليه القشرة ديالو هرمشته ودرت وصمة الشوكولات. صافي وخلطته. خاص الصوت، سمحوا لي على هذا الصوت اللي كنهضر به راه ما عندي ما ندير. صافي هنا باش نشارك معكم وباش ضروري خصني نشارك معكم شي حاجة. صافي هنايا كنديرو دوك الكويرات ديالنا في الشوكولات وكنحطوهم في شي سلوفان بحال هكا ولا شي بلاستيكه، كنهزو كنحطو. صافي هنا كنحط هنايا، من بعد كنحط هنايا غنكملهم كاملين على هذا الشكل بحال هكا. واللي بغات دير الشوكولات الابيض كدير شي داك papier cuisson، قاعة cuisson، كتدير فيه الشوكولات وكتبقى تخطط من الفوق. انا غنخليها بحال هكا عادية. صافي وكتديروا كاملين تحطوهم بحال هكا في شي سلوفان بحال هكا. من احسن البلاستيكه كتعجبني دغيا كتهزيها بسهولة، وكتحيدي داك الشوكولات اللي بقى في سميتو تحيديه وتعاودي تخدميه عادي. صافي هنا غنوريكم دوك اللي درت باش تشوفوا معايا. من بعد نكمل الشكل ديالهم كي كيجيو واعرين، كيجيو رطبين وكيجيو مذاق ما تذوقوهم وتجربوهم ديك الساعة تعرفوني علاش كنهضر، تجيكم بنينه. واخا قلت لكم انا اول مرة كنديرها والله العظيم قلت والو نشارك معكم، واخا حتى المهم اش نقول لكم، عجبتني بزاف والله، عجبتني المذاق ديالها خطير. صافي هنايا وليداتكم غيحماقوا عليها بعدا ما يخلوهاش ليكم. صافي هنايا بعد ما كملتها غنديرها في قويعتات، وشي وحدين بقاو عندي درت لهم اللوز داك كاوكاو عم الفوق رشيته بحال هكايا، دوك الطروفه اللي بقاو عندي زايدين رشيتهم بحال هكايا. ونتمنىكم تعجبكم بالصحة والراحة.